الباقيات الصالحات هي الأعمال والأقوال الصالحة، زاد الطريق، وعدة الآخرة، أجر وغنيمة، ذكر وفضيلة. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. الباقيات الصالحات تأملات وشروحات في الأذكار والأوراد. الباقيات الصالحات تقدمه إذاعة القرآن الكريم من المملكة العربية السعودية. إعداد وتقديم الشيخ خالد بن محمد الدمجان. تنفيذ عزام بن حسن الحميضي. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم رضوانه. أما بعد، أيها الإخوة، الدرس 83 بعد 100، الذكر بعد نزول المطر. أولا، نص الحديث عن زيد بن خالد الجهني رضي الله تعالى عنه أنه قال: صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية على إثر سماء كانت من الليل، فلما انصرف أقبل على الناس فقال: هل تدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر، فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي وكافر بالكوكب، وأما من قال مطرنا بنوء كذا وكذا فذلك كافر بي ومؤمن بالكوكب. رواه الإمام البخاري في صحيحه. ثانيا، راوي الحديث أيها الإخوة هو زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه، ويكن بأبي عبد الرحمن، وقيل يكن بأبي زرعة، وقيل يكن بأبي طلحة، وله ابنان تابعيان هما خالد وأبو حرب، وقد سكن المدينة وشهد الحديبية مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان يحمل لواء جهينة يوم الفتح، وقد روى عن رسول الله صلى الله عليه وسلم 81 حديثا، وروى عنه بعض الصحابة. وقد توفي زيد بن خالد الجهني بالمدينة، وقيل توفي بمصر، وقيل توفي بالكوفة، وكانت وفاته سنة 78 من الهجرة وهو ابن 85 سنة، وقيل توفي في آخر خلافة معاوية رضي الله تعالى عنه وأرضاه. ثالثا، شرح الحديث. كان الناس في الجاهلية يعتقدون أن النجوم سبب في نزول المطر حقيقة، ولذلك كان صلى الله عليه وسلم حريصا على إخراج أمته من الجاهلية بكل ما فيها من شرور وأثام وشرك إلى الإسلام وشرائعه وما فيه من خير وتوحيد. ولهذا في هذا الحديث يحكي زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى صلاة الصبح بالحديبية، وهي قرية قريبة من مكة، وسميت بالحديبية لوجود بئر فيها. قال: على إثر سماء كانت من الليل، يعني بعد مطر نزل في تلك الليلة. فلما سلم النبي صلى الله عليه وسلم وانتهى من صلاته أقبل على الناس بوجهه الشريف فسألهم: هل تدرون ماذا قال ربكم عز وجل؟ فأجابوه: الله ورسوله أعلم. وهذا حسن أدب من الصحابة رضي الله عنهم في تسليم الأمر لله عز وجل ولرسوله عليه الصلاة والسلام. فقال عليه الصلاة والسلام: قال الله تعالى: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر. والمعنى: أصبح الناس بالنسبة إلى نزول الأمطار على قسمين: قسم مؤمن بالله تعالى لا يشرك به شيئا، وقسم كافر بوحدانية الله تعالى. فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فأسند إنزال الأمطار حقيقة إلى الله تعالى وحده، فذلك مؤمن بوحدانية الله وكافر بالكوكب. وأما من قال مطرنا بنوء كذا وكذا، والنوء منزل القمر، فذلك كافر بالله مؤمن بالكوكب، لأنه عازى نزول المطر إلى غير الله تعالى من الكواكب. فمن نسب الأمطار وغيرها من الحوادث الأرضية إلى تحركات الكواكب في طلوعها وسقوطها معتقدا أنها الفاعل الحقيقي، فهو كافر مشرك في توحيد الربوبية. والصواب أن يقول الدعاء الذي وجه النبي صلى الله عليه وسلم أمته إليه، وهو مطرنا بفضل الله ورحمته. فإذا نزل المطر أيها الإخوة فمن السنة أن يتأسى النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الدعاء، وأن يقول هذا الدعاء النبوي: مطرنا بفضل الله ورحمته. رابعا، شرح مفردات الحديث. قوله مطرنا بفضل الله ورحمته، قال ابن عبد البر رحمه الله: وذلك إيمان بالله، لأنه لا يمطر ولا يعطي ولا يمنع إلا الله جل وعلا وحده. لا النوء، لأن النوء مخلوق لا يملك لنفسه شيئا ولا لغيره. قوله صلى لنا أي صلى بنا،
وفيه جواز إطلاق ذلك مجازا، وإنما الصلاة لله تعالى بلا شك. قوله على إثر سماء كانت بليل يعني على أثر، الأثر هو ما يعقب الشيء، وقوله سماء أي مطر، وأطلق عليه سماء لكونه ينزل من جهة السماء. قوله بنوء كذا وكذا، النوء هو النجم. قوله كافر بي، قال ابن الأثير رحمه الله فيحتمل أنه أراد به الكفر الذي هو ضد الإيمان، ويحتمل أنه أراد به الكفر الذي هو ضد الشرك، يعني أنه كفر نعمة الله تعالى حيث ناسبها إلى غيره جل وعلا. قوله بالحديبية، الحديبية موضع فيه بئر قريب من مكة، وهو المكان الذي وقع فيه صلح الحديبية بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين المشركين. خامسا، ما يستفاد من هذا الحديث؟ نستنبط من هذا الحديث أيها الإخوة عدة فوائد، منها بيان حرص النبي صلى الله عليه وسلم على انتشال أمته من الجاهلية بكل ما تحويه من شرك وخزعبلات، وربطها بتوحيد الله تعالى وعبادته جل في علاه. من الفوائد بيان جواز طرح الإمام المسألة على أصحابه وتشويقهم لمعرفة الإجابة، وإن كانت لا تدرك إلا بدقة نظر. أيضا من الفوائد بيان حسن أدب الصحابة رضي الله عنهم مع الرسول صلى الله عليه وسلم حينما قالوا الله ورسوله أعلم، وعدم تجرؤهم على الفتية بغير علم. أيضا من الفوائد أيها الإخوة بيان إثبات صفة الكلام لله عز وجل على الوجه اللائق به من غير تحريف ولا تعطيل، ومن غير تكييف ولا تمثيل، كما قال سبحانه عن نفسه العلي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. أيضا من الفوائد أيها الإخوة بيان أن الإجابة بقول الله ورسوله أعلم تكون في الأمور الشرعية، أي في مسائل الحلال والحرام. أما الأمور الكونية القدرية فلا يقال إلا الله أعلم، لأن هذا أمر غيبي لا يطلع عليه إلا الله جل وعلا، كنزول المطر وما يكون في الغد إلى غير ذلك. أيضا من الفوائد أيها الإخوة بيان جواز طلب الدعاء من الرجل الصالح الحي القادر الحاضر، فإن هذا من التوسل الجائز كما في قصة العباس وعمر رضي الله تعالى عنهما، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أقر الرجل على طلبه في الاستسقاء والاستصحاء وأجابه على ما طلبه منه. لكن ينبغي أيها الإخوة ألا يكون غلو في الرجل الصالح، لأن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الغلو في الصالحين. أيضا من الفوائد أيها الإخوة بيان أنه لا ينبغي أن يعزى المطر أو نزول المطر إلى الطقس أو إلى الأحوال الجوية أو إلى انخفاض الجو أو قرب المنطقة من خط الاستواء أو بعد المنطقة عن خط الاستواء. لا ينبغي أيها الإخوة أن تجعل هذه الأسباب أسباب رئيسية لنزول الأمطار، فيقال مثل نزل المطر بسبب الانخفاض الجوي، أو نزل المطر بسبب المناخ، أو نزل المطر بقرب المنطقة من خط الاستواء أو بعدها عن الاستواء. نعم قد تكون هذه أسبابا، لكن من سببها إنه هو الله جل وعلا، فلا يجوز أن تعزى هذه الأسباب فقط المجردة إلى نزول المطر، ولكن تعزى إلى الله جل وعلا الذي أنزلها. ولهذا ربنا جل وعلا يقول وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون، يعني بدل أن تعزوا هذه النعمة إلى الله تعزونها إلى غيره جل وعلا. ولهذا قال جل وعلا أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. ويقول أيضا جل وعلا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنة ألفافا فالذي ينزل الغيث هو الله. ولهذا قال جل وعلا وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. من الفوائد أيها الإخوة بيان جواز الرخصة للجمع بين صلاتي الظهر والعصر وبين صلاتي المغرب والعشاء حال نزول المطر الغزير أو المطر المؤذي ووجود الدحض، لقوله صلى الله عليه وسلم إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يكره أن تؤتى معصيته. أيضا من الفوائد أيها الإخوة بيان عدم جواز الجزم والقطع بنزول المطر. بعض الناس هداهم الله سواء من الفلكيين أو غيرهم يجزمون بنزول المطر في المكان الفلاني أو في المنطقة الفلانية دون أن يعلقوا ذلك بمشيئة الله، وإنما هي توقعات، وهذا لا يجوز. الجزم بنزول المطر لا يجوز، وفيه سوء أدب مع الله تعالى، وفيه ادعاء لعلم الغيب. ولهذا ربنا يقول قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله، وقال سبحانه وتعالى والله يعلم وأنتم لا تعلمون. فينبغي أيها الإخوة أن تربط هذه التوقعات بمشيئة الله تعالى وأن لا يجزم بها تأدبا مع الله. أيضا من الفوائد أيها الإخوة
بيان أن التوسل 5 أقسام. القسم الأول التوسل إلى الله تعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى، وهو مشروع لقوله جل وعلا: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها، ولقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن لله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة، وهذا توسل مشروع. أيضا القسم الثاني التوسل إلى الله بعمل صالح للداعي، وهو مشروع لقصة أصحاب الغار. أيضا القسم الثالث التوسل بدعاء الرجل الصالح الحي الحاضر القادر، كحديثنا هذا، وتوسل عمر بالعباس رضي الله عنهما، فهذا توسل مشروع أيضا، لكن ينبغي ألا يكون فيه غلو، فلا ينبغي أن يغلى في الصالحين. القسم الرابع التوسل بالجاه أو بالحق، كأن يقول القائل: أتوسل إليك بجاه النبي صلى الله عليه وسلم، أو أتوسل إليك بحق النبي صلى الله عليه وسلم، أو أتوسل إليك بحق فلان، فهذا توسل بدعي، وهو من وسائل الشرك، والوسائل لها أحكام المقاصد، ولكنه لا يخرج صاحبه من الإسلام. أما ما ينسب زورا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: توسلوا بجاهي فإن جاهي عند الله عظيم، فقد قال شيخ الإسلام رحمه الله: هذا كذب ليس في شيء من كتب المسلمين التي يعتمد عليها أهل الحديث، فهذا من الكذب وهذا لا يصح. القسم الخامس التوسل بالذات، وهذا ما يفعله المشركون مع أصنامهم، فكانوا يتوسلون بها إلى الله تعالى ويقولون: ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى، وهذا شرك المشركين. نسأل الله تعالى أن ينزل علينا الغيث ويجعله بلاغا ومتاعا إلى حين، كما نسأله تعالى أن يحفظ علينا في بلاد الحرمين الشريفين أمننا وإيماننا ومقدساتنا وولاة أمرنا وعلمائنا، وأن يرد عنا كيد الكائدين وحقد الحاقدين، إنه خير مسؤول وأكرم مأمول. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الباقيات الصالحات. إعداد وتقديم الشيخ خالد بن محمد الدمجان. تنفيذ عزام بن حسن الحميضي.